هتجوز واحدة تانية ما تكونش باردة. نظرت إليه بحدة وهو يعترف: سأتزوج. لكنها ردت بهدوء. والسبب؟ رمقها بنظرة جامدة قبل أن يقول: كان يمكن أن أقول لك أن هذا حقي وأكتفي، لكني سأقر لك بأنك باردة. علت وجهها الدهشة وقالت بسخرية: باردة؟ هل هذا عكس دافئة أم مثيرة؟ امتعض من سخريتها. أتسخرين؟ لا، بل هي معنى متحجرة المشاعر. تلاعبت بصوتها بنبرة تمثيلية. اكتشاف مذهل. وقد تخطيت 50 بعد الزواج دام 25 عاما. ثم هزت رأسها بأسف لتكمل: لا توجد امرأة متحجرة، بل كل واحد منا تنتمي لصنف من يتزوجها. رفع حاجبه بغيظ. ما معنى ذلك الهذيان؟ ارتفع صوتها. معناها أن من تتزوج بحرا فياضا تصبح موجة تتراقص على سطحه، ومن تتزوج سماء تصير إحدى غيماته الممطرة، ومن تتزوج جبلا تتحول إلى صخرة صماء قد ينمو على جانبيها بعض الورود. ارتفع صوت أنفاسه باضطراب. وأنا من كنت فيهم بالنسبة إليك؟ نظرت إليه باشمئزاز. أنت صحراء جافة ضللت طريقي فيها فحولتني إلى حفنة رمال مبعثرة، والغريب إنك تبحث عن السراب في ليلك البارد لا في ظهيرتك المشمسة. تردد من وقع كلماتها: سراب. ضحكت بسخرية. هل هي صغيرة كما تزوجتني؟ جميلة كما كنت قبل إهمالك؟ ندية مثلي قبل زبولي؟ هل ستقضي معظم وقتك معها تدللها وأنت الذي لم تكن تطأ قدمك للبيت إلا للطعام والمبيت؟ هل ستنفق عليها مدخرات بخلك علي؟ أم ستغدق عليها مشاعر سألتك إياها فمنعتها؟ هل ستجوب بها بقاع الأرض لتسترد شبابا دفنته في قبر العمل والانشغال ودفنتني معك لأتحجر كما تدعي؟ هل ستتذكر تاريخ مولدها وزواجكما ولقاؤكما الأول وتفاجئها بالهدايا والمصاغ، أم ستنسى كما كنت معي؟ ارتبك وعصرت أصابعه بعضها. لن أنكر، سأتغير، سأتعلم معها ما جهلت. أمالت رأسها وهي تطيل النظر إليه. الصحراء إن جادت بالشجر لن تجود بالثمر، ولن يصبر على الارتحال فيها إلا الجمال. فهل حبيبتك صابرة أم طامعة أم شابة هوجاء سرعان ما ستتمنى من في مثل شبابها؟ تركها وانصرف على قدمي التمني والعمى، لكنه عاد على جناحي البصيرة والرجاء. سامحيني، ما كانت إلا رفعت كفها لتقطع كلامه وتقول: هل سمعت يوما عن ناج من هلاك الصحراء؟ عاد إليها. قبل أن تفكر في الزواج مرة أخرى انظر لنفسك وأصلحها، فليس كل الأخطاء من الطرف الآخر. كن صريح مع نفسك لكي لا تظلم أو تظلم.